شكرا يا خالد إنك وصلتني. الشكر لله يا سارة. طبعا ما كانش ينفع اسيبك يعني وانتي تعبانة، كان لازم اطمن عليكي. تطمن عليا؟ خالد، أنا كنت عاوزة أقولك على حاجة. اكيد، اتفضلي. طيب معلش بس موبايلي بيرن، هرد على الموبايل ونكمل كلامنا. أوكي أوكي. دي ماما اللي بتتصل، بعد اذنك هرد عليها. الو. ايوه يا ماما. ايه؟ وقعتي على رجلك؟ طيب خلاص، انا جايلك حالا يا ماما، ما تتحركيش من مكانك. اوعي تتحركي. مع السلامة حالا، مسافة الطريق. يا حبيبتي يا ماما. بقولك ايه، معلش يا سارة مش هينفع نكمل كلامنا دلوقتي. انا ماما وقعت على رجليها ومش قادرة تتحرك، انا لازم اروح لها بسرعة. ياه، ألف سلامة عليها. طبعا، يلا روح لها بسرعة، أنت مستني إيه؟ بعد اذنك. خلاص، كنت هقوله يعني هي لازم مامته تقع دلوقتي؟ ده إيه الحظ ده؟ يوه، مين اللي عمال يتصل على الصبح ده؟ أكيد هي الزنانة، مفيش غيرها. تلاقيها بتصحيني علشان النهار طلع، علشان نلحق نروح الجامعة. اما اروح ارد عليها. ايه ده؟ معقولة؟ ده خالد اللي بيتصل. انا مش مصدقة، انا قلبي بيدق. يا ترى بيتصل ليه؟ انا انا مش عارف، انا هرد عليه اشوفه عاوز ايه. الو. ايوه يا خالد، صباح النور. تعبانة؟ لا طبعا انا كويسة. هروح الجامعة. طيب انا بكلمك بس يعني عشان اقولك لو تحب اعدي عليكي بالعربية، على اساس يعني ان انت كنت تعبانة امبارح وكده. ايه رأيك اعدي عليكي بالعربية ونروح الجامعة سوا؟ ايوه طبعا موافقة. خلاص تمام، جهزي نفسك، مسافة الطريق. اوكي خلاص، انا مستنياك. باي باي. ايه ده؟ انا مش بحلم صح؟ انا اكيد مش بحلم. ده شكله قلقان عليا وكان بيطمن. لا، وكمان هيعدي عليا بالعربيه علشان يوديني الجامعه. انا متاكده ان هو كمان معجب بيا. انا فرحانه قوي. يلا لما اروح البس بسرعه بقى علشان ما اتاخرش. واو، شكلي حلوه قوي. ياه، اهو خالد جه بره. انا فرحانه قوي ومتحمسه. انا مش هطلع بقى دلوقتي، خليني اتقل عليه شويه. ولا لا، بلاش اتقل عليه لا يسيبني ويمشي. ايه ده؟ مين؟ ريم؟ دي ايه اللي جابها دي؟ هاي يلا يا سارة اركبي، مش عاوزين نتأخر على الجامعة. ها؟ حاضر، هركب اهو. وده ايه ده بقى ان شاء الله؟ ايه اللي مقعدها جنبه؟ انا مش فاهمه حاجه. يلا يا بنتي اركبي. معلش يا سارة تأخرت عليكي، قلت اعدي على ريم كمان بالمرة، كانت مستنياني عند البنك علشان نروح كلنا سوا. نروح كلنا سوا؟ ماشي. بس انتي بقى يا ريم ما شاء الله عليكي شاطرة جدا. الحمد لله يا خالد. انا من زمان وانا شاطره. على فكره انا كتبت المحاضره كلها، لو حابب تنقلها من عندي. وكمان كتبتي المحاضرة؟ ايه ده، ما شاء الله عليكي، انتي بجد متفوقة. وبعدين بقى وبعدين بقى في اللي اسمها ريم دي ظهرت لنا منين دي كمان؟ اقولك على حاجه يا ساره، بصراحه كده خالد شكله معجب بيها. نعم؟ ايه اللي انت بتقوليه ده؟ معجب بيها؟ اللي هو ازاي يعني؟ طيب وانا ايه مش معجب بيا؟ بصي يا ساره، حاولي تنسي خالد كده. من الواضح ان انت مش في دماغه خالص، وان هو مش بيفكر فيكي. لا طبعا، انت بتقولي ايه؟ هو اكيد معجب بيا، واكيد هيجي في يوم من الايام ويحبني. ما تقوليش كده تاني، اوعي تقولي كده تاني. ايه ده؟ مش معقول. ريم، اقف على جنب لو سمحت. ايوه هي ريم. ايه ده؟ دي واقفه على كافي كار؟ معقوله؟ ده كده خبر الموسم. ريم اللي في كليه طب بتشتغل على عربيه قهوه. واو. ده انا كده الفرصه جاتلي على الطبطاب. اتفضل يا فندم، القهوه اللي حضرتك طلبتها بالهنا والشفا.
ميرسي قوي، ميرسي قوي لحضرتك، شكرا، مع السلامة. بقى هي دي ريم اللي خالد معجب بيها؟ انا كده بقى لازم استغل الموقف لصالحي. انا بقى هتصل بخالد. انا عارفة خالد اهله اغنياء جدا ومستحيل ينزل مستواه لمستوى واحدة بتبيع قهوة. الو، ايوه يا خالد، ازيك؟ بقولك ايه، انا كنت بشتري شوية حاجات لنفسي كده وبعدين لقيت كافي كار تجنن يا خالد، تجنن، بتعمل شاي كافي حكاية. جيت في دماغي على طول قلت اكلمك. ايه رأيك تنزل وهعزمك؟ هتعزميني؟ طيب خلاص انا موافق، هغير هدومي واجيلك على طول، مع السلامة. هي عرفت منين ان انا عاوز اشرب قهوة؟ لما الحق اروح لها. هاي خالد، انت جيت؟ يلا تعالى. ازيك يا سارة؟ ها، فين بقى الكافي كاري الجديدة اللي بتقولي عليها؟ تعالى تعالى، انا متأكدة انها تعجبك قوي. اهي، هي اللي هناك دي، تعالى ورايا. ايه ده؟ معقولة؟ ريم؟ اوه، ريم اللي معانا في الجامعة؟ نو واي. ايه ده يا ريم؟ انتي بتعملي ايه هنا؟ ها، هتكون بتعمل ايه يعني يا خالد؟ اكيد شغالة هنا على عربية القهوة وبتدي قهوة للزباين. بقولك ايه يا ريم، ادينا 2 كافي بسرعة من فضلك عشان مستعجلين، بسرعة. حاضر. ريم استني، انتي بجد شغالة هنا؟ اه، ايوه يا خالد، انا بشتغل هنا. ايه المشكلة يعني؟ هو الشغل عيب؟ ليه بس كده؟ احرجتوها. ريم دي بنت مؤدبة جدا وظروفها غصب عنها مش كويسة. هي بتشتغل علشان تساعد نفسها وكمان علشان تساعد باباها. ما كانش يصح ابدا اللي انتوا عملتوه ده، حتى لو انتوا زمايلها في الجامعة. صح، انت عندك حق، واحنا مش جايين هنا علشان نحرجها. بقولك ايه يا سارة، كفاية بقى. انا فاهم دماغك كويس جدا. اللي عاوزك تفهميه ان مفيش بيني وبينك اي حاجة ولا عمره هيبقى فيه. انت زميلتي في الجامعة وبس، وزيك زي اي حد. افهمي الكلام ده كويس، عمر ما هيبقى في حاجة بيني وبينك. من فضلك ممكن تديني عنوان بيت ريم؟ ضروري لو سمحت. ايوه طبعا ممكن. ثواني وهكتب لك العنوان في ورق. اهلا اهلا، انت مين يا ابني وعاوز مين؟ ايه ده؟ خالد؟ ايه يا خالد؟ نعم، وعرفت عنوان بيتي ازاي؟ ريم، انا جاي علشان اقولك ما تزعليش، وكون انك بتشتغلي علشان تصرفي على نفسك او على باباكي دي حاجة مش عيب ابدا. بالعكس، انت كبرتي في نظري جدا، وعاوزك كمان ترفعي راسك قدام اي حد، وانا معاكي وفي ظهرك. يا ريم، انت ما تعرفيش انت غالية عندي ازاي. كلامك حلو يا ابني، اتفضل اتفضل، بس تعالى ادخل، احنا هنتكلم من على الباب. ادخل اشرب حاجة. لا يا عمي، ملوش لزوم، ان شاء الله هبقى اجي، بس المرة الجاية بقى مش هاجي لوحدي. مش هتيجي لوحدك؟ مش فاهمة يا خالد.